بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم حبيباتي عند أختكم أم يسرى اللي تبغيكم وتموت عليكم. حبيباتي اليوم جبت لكم فيديو ماشي طويل، يعني صغير، درنا فيه واحد الوصفة تاع البانكيك اللي يبغوها الكبار وكثريه كثريه يبغوها الصغار. هنا من ما يكون عندك والو باش تتقهوي صباح ولا عشية ولا تسلكي روحك بهاد les pancakes هادو، ديريهم لوليداتك. وحبه بيض دير لك كمية وفيرة، ولا درتي زوج حبات بيض الكمية رايحة تتضاعف. تبعي معايا الطريقة حبيبتي وان شاء الله تعجبك الكيفية، وما تنسينيش من ال j'aime والاشتراك حبيبتي. بسم الله، نبداو على بركة الله. انا عندي هنايا كاس تاع حليب دافي، كاس تاع حليب دافي، انا شوية كان حامي خليته برد شوية. كاس تاع حليب دافي ديري معاه زوج مغارف حتى ثلاثة تاع السكر، انا درت زوج مغارف bombé تاع السكر. تخلطيهم مليح مليح وديري sachet تاع la vanille معاهم وحبه تاع البيض، هذا ما كان، وحبه تاع البيض تخلطيهم مليح مليح. يعني حتى parce que علاه نديرو هذيك la vanille هذيك باش تقلع لنا هذيك الزفره تاع البيض، ما تبقاش فيها هذيك الزفره هذيك تاع البيض، تجي شغل كي تستبنيها تستبني ريحه البيض فيها وما تجيكش بنينه وما تجيكش شابه. تخلطي مليح الحليب والسكر تاعك و la vanille حتى يذوب السكر، ومن بعد تزيدي الحبة تاع البيض. هنا الحبة تاع البيض ديريها كاملة كيما راك تشوفي، حبه تاع بيض. شوفي دير لك هاد الحبة تاع البيض دير لك كمية لاباس بها، يعني تاكلي ويبقى لك كيما نقولوا حنايا. تبغي ديريهم بالشوكولا، تبغي ديريهم بال confiture، ديريهم بالعسل، يعني الحاجة اللي كانت موجودة عندك طيقي ديريها بهم. هنايا تخلطي مليح حتى يعطيك هذاك يدير الرغوه من الفوق. شوفي تخلطي تخلطي حتى الخليط تاعك يدير الرغوه، parce que علاه البانكيك باش ينجح لك ويجي ما يجيكش معجن للداخل لازم تخلطي مليح مليح. هذيك الحبة تاع البيض تخلطيها تحليها مليح في هذاك الكاس تاع الحليب. من بعد هنايا ديري قد 3 مغارف تاع الزيت، انا درت هنايا 3 مغارف كبار تاع الزيت، وتزيدي تخلطي مليح مليح. ومن بعد ديري الفرينة تاعك و sachet تاع الخماره عادي normal، تخلطيهم عادي، يكون الخليط ماشي جامد وماشي سائل، ما يجي كيس تاع المسكوتشو شواله تخفيه شوية. هذا مكان. وهنا حبيباتي نهضروا على هذيك اللي تقول لك تبدلتي، مالكي تبدلتي. نقول لك بزاف ناس كي تجبدي روحك وتفيقي بهذوك الناس تجبدي روحك يعني وما توليش تحوسي عليهم، هما يدوروا يدوروا ويقولوا لك تبدلتي. انا نقول لك ما تبدلتش، ما تبدلتش يا اختي، بالك عينيا تحلو، بالك هذا وين فطنت، بالك هذا وين تكاكيت، بالك هذا وين عرفت الحاجة المليحه من الحاجة الدونيه، بالك هذا وين عرفت الناس اللي يبغوا لك الخير والناس اللي ما يبغولكش الخير. هذا وين عينيا كانوا مغمضين، كنت دايرة par exemple تكوني دايرة النية في كل وحده، كل وحده تكوني دايرة فيها النية، ومن بعد تجي عفسه، تجي فرصة تبين لك هاد الناس كي دايرين. انتي ديري ماكش من النوع اللي تعايبيهم، ماكش من النوع اللي تدابزيهم، ماكش من النوع اللي نقول حنا تجرحيهم، شوالة تجبدي روحك. هذا هو الحل الوحيد باش éviter هادوك الناس، تجبدي روحك قد اللي تنجمي. هما كي يشوفوك جبدتي روحك، الحاجة الاولى كي يلقاوك ولا يوصلوا لك هضره ولا يقول لك تبدلتي وتغيرتي، بالعكس تقولي لهم انا ما تغيرتش وانا ما تبدلتش، انا ما تبدل فيا والو، بالعكس تكاكيت، فطنت، كنت retard، كنت parce que علاه كاين غلطات نفوتوهم معليش. كاين غلطه الاولى parce que علاه الورقة كي تكون جديدة وتكون بيضة تخنتشي فيها طيقي تقوميها عادي normal، تقدبي la gomme وتقوميها. غلطه الزوجة تقوميها، بصح الورقة هذيك من تتعمر ب les fautes، تتعمر تتعمر تتعمر، ما طيقي تقومي فيها والو. شنو راكي رايحة ديري؟ احد تقطعيها وتقيسيها، تقطعيها وتقيسيها. هنا نقول لك حبيبتي حاجة الاولى والتاليه، évitez الناس كيقولوا لك علاش تبدلتي ولا تغيرتي. ما تبدلتش وما تغيرتش، قول لهم فطنت، فطنت من الناس اللي كانوا يتلاعبوا بالمشاعر تاوعك، بالناس اللي كانوا كنتي حاسبتهم اخوات، كنتي حاسبتهم صح يبغوك، ومن بعد اكتشفتي الحقيقة المرة، الحقيقة اللي العياذ بالله تقولي زعما كانوا يحوسوا لك غير الحاجة اللي مشي مليحة، surtout الا كانوا من الاقارب. يقول لك الناس كي تكون. البراني كاع ولا هضر ولا قال ولا دار عادي. الناس بكري شي يقولوا لك، يقول لك هضره البراني كي الريح، بصح هضره القريب هي قيح، كي القيح عزكم الله. قد ما تولي نقولوا حنايا تداوي فيها تتلايم ومن بعد شا دير؟ تعاود تنحل وتعاود تعمر من جديد، وتزيد ذاك الجرح يزيد يتعمر ويزيد يسيل. parce que علاه؟ الجرح راه من اقرب الناس، واذا كان من البراني يعني عادي، البراني ما راح لك فيه، ما ديتي معاه ما جبتي معاه عادي، برانيه ولا ما تجيكش. بصح الاقربين هما اللي الجرح تاعهم ما يتلايمش، والجرح تاعهم عمره لا يبرى، عمره لا يبرى. كاع ويلا برا يتعمر ويعاود يسيل من جديد. علاه يسيل من جديد؟ باش تتفكري شا فوتي وش صرالك وش ما صرالكش. على هذا نقول لك كي تفيقي و ça dépend، كي تفيقي retard. كاين ناس فاقت retard بلي هادوك الناس ما يبغوهمش، بلي هادوك الناس كانوا مستغلينهم، وهادوك الناس كانوا des profiteuses و des profiteurs يبروفيتو فيهم برك، ماشي محبه، ماشي محبة تاع القلب، وماشي صدق، وماشي هادي وماشي هادي. هنا الحقيقة المرة كي تفطني معليش، مهم فطنتي، حتى تفطني retard معليش، عادي عادي normal، فطني، l'essentiel فطنتي وما قعدتيش هكاك على بوهالي في راسك. هنا يا حبيبتي بعد ما درت هذوك الحبات، شوفي هي غير تنشف من تحت وتحمر، اقلبيها هكاك وتعطيك هذاك اللون. شوفوا كي تجي اسفنجيه شغل éponge، تجي بزاف شابه وتجي شوفي روعه روعه والله العظيم غير روعه. وهنايا راني النص حشيته بالشوكولا والنص درت له ال confiture، وهذا مكان حبيبتي. شوفوا كي جاو شابين، جاو ما شاء الله. ديريهم في وقفه، ديريهم يا ربي ما يدوش معاك 10 دقائق، 10 دقائق ما يدوهاش معاك، parce que ما يقعدوا يخمروا ما والو. فيه به ديريهم في وقفه، تخدميهم وديريهم. انا هادو اللي منا اللي راني تانيتهم درتهم بالشوكولا، وهادوك اللي خليتهم مفتوحين درتهم بال confiture. شوفوا كي جاو شابين، جاو ما شاء الله، انتكلوا في دقيقتهم راحوا. وهنا قبل ما تكمل la vidéo راح نديكم معايا جولة في محل تاع الاواني لشهر رمضان. على بالكم بلي المواعين هبلونا هبلونا، انا واحدة من الناس هبلوني المواعين. راني شريت شوية صوالح لكن راح نديرهم لكم في الفيديو تاع الجاي ان شاء الله، فيديو تاع غدوه نوري لكم مشترياتي تاع رمضان اللي شريتهم. شوفوا كنت هبلت، كاين شي صوالح هبلت عليهم يعني حتى شريتهم باش تهنيت، وراح نبارطاجيهم معاكم ان شاء الله بربي في الفيديو الجاي تاع غدوه ان شاء الله. بصح راح ندير له المونتاج اليوم ان شاء الله ونبارطاجيه مع خواتاتي باش تدو فكرة نتوما تاني الغدوه ان شاء الله. وماشي غير روح وشري حبيباتي، دائما يليق تشري حاجة اللي تكوني مسحقتها. par exemple حاجة خرج service يدير 2 مليون، يدير ما على باليش انا، يدير 2 مليون، يدير 800، يدير نتيا ماكش مسحقاتو في ديك الدقيقة ما تشريهش. لميلو دراهم، لميلو لميلو، النهار اللي تصيبي روحك محتاجه لداك ال service روحي شريه. ماشي كل حاجة تنحط في الحوانت نشروها، وماشي كل حاجة حنايا رانا نسحقوها. نديرو حاجة غير الاساسية اللي نسحقوها وتخدمي بها في المطبخ تاعك، تخدمي بها كي يجوك ضياف في كيما هكا شهر رمضان. كاين مواعين ينجبدو غير في شهر رمضان. كاين انا شي صوالح والله ما شريتهم يا البنات، mais كانوا عندي ما شريتهمش، كيما كانت هاد القدرة والكسكاس انا كانت تاعي جديدة صافي، كاين 3 تاع رمضانات القدرة تاعي كانت جديدة ما شريتش، parce que علاه نشري؟ انا عندي قدره جديدة نروح نخسر ونشري واحدة اخرى. عندي طاجين جديد اما ما نشريش طاجين، الطاجين تاعي جديد ونقي ما شاء الله، نعاود غير هو الا كانت فيه طاشه ولا نضرب له حكه ونجبدو نطيب فيه. عندي كيسان نجبدهم. شوفوا تشري حاجة par exemple خاصك نتيا غرافه تاع flan، خاصتك حاجة خفيفة تروحي تشريها، ماشي غير روح وشري. كاين بعض النساء تشوف المهم حاجة اللي تشوفها تشريها، لا بغات ماهيش مسحقتها في الكوزينة تاعها، ماهيش مسحقتها même pas تروح تشريها، l'essentiel شراتها. وكاين اللي ما تعرفش même pas ديك الحاجة علاش تندار. الا حبيبتي اشري الحاجة الاساسية اللي تستفادي منها وما تخسريش دراهمك في باطل. انتم راكم تتفرجوا في la vidéo ورانا نهضروا مع بعض. شوفوا هنايا دوك الطواجن كي شابين، شوفوا دوك les services تاني كي شابين، les soupières. انايا خصني شوية صوالح ماشي بزاف راني شريتهم. وراح نبارطاجيهم معاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله حبيباتي. هو شوفي كل عام راهي تخرج موديل جديد، وتقريبا تنجمي تقولي كل 2 mois 3 mois يخرج موديل جديد، حتى في les thermos، حتى في الطباسه، في service، في les plats. شوفوا les plats راهي كل انواع تاع les plats راهم كاينين، الكيسان كل انواع، les thermos كل انواع، القدور تاني كل الانواع، يعني كل وحده والثمن تاعها. هنايا شوفوا الكيسان تاني ما شاء الله، كل كاس والثمن تاعو، وكل كاس تاني والموديل تاعو، الغرافه تاني كل موديل، كل غرفيه والموديل تاعها. شوفوا هاد ال service ال rose شعل شباب. قلت لكم كلشي شباب يا البنات، كلشي شباب ما شاء الله. الوحدة تشري حاجة اللي تسحقها واللي تخصها واللي تعرف روحها بلي راح تخدم بيها هي اللي تشريها، ماشي غير واح وشري وغير واح وخسر دراهم. انا تاني هاد الكيسان تاني عجبوني ما شاء الله. يعني شريت كيسان، انا تاني شريت كيسان بصح ماشي كيما هكا، شريتهم تاني شابين. وهادوك الطباسه، هاد les thermos تاني، المغارف تاني هادوك اللي دوك جايين عوجين تاني راهم يجوا تاني راهم à la mode. السومه تاعهم تاني مليحة، السومه تاعهم ماشي غاليين. واحد الوقت كانوا غاليين بصح دروك ça y est كي شغل كي انتشروا بزاف وكاع la somme تاعهم طاحت. نقول لك هنايا تاني شوفي الكيسان تاع لاتاي تاني بكل الانواع، ب les modèles، ب les couleurs، حاجة اللي بغيتيها وبالثمن، كل وحده والثمن تاعها، كاين اللي غالية كاين اللي رخيصة شوية. وهذا المحل هذا عند السنوسي في هنايا في البلاد في مستغانم، اللي يعرفوا السنوسي راه حاط هنايا، راه داير promotion للمواعن، الكيسان، الطابيات تاع الكولوارات هادو، السلل تاع الخبز، هاد les fours هادو. شوفوا راه داير promotion ما شاء الله. اللي هنايا اصحاب مستغانم اللي يعرفوا سنوسي، سنوسي هو بطواجين، يروحوا يشروا عليه. يعني ما شاء الله عنده سلعه ما شاء الله تبارك الله. هنا تاني شوفوا هادوك les gants تاع ال four، شوفوا كل حاجة كاع تحوسي عليها تلقايها، وكلش شباب وكلش يعجبك. شوالا ما تروحيش تشري اللي تلقايها تشريها، لا شري حاجة اللي تخصك. فيديو تاع اليوم كملات، بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.